يوتيوب لو يوتيوب؟ ها؟ يوتيوب. حسب التمين. شنو رأيكم يعني؟ بالفيديوز مالتي اليوم؟ عمي ترى قناة مال ولد. بنات عادي شفت أقول محط؟ الاكريليك مالت خرب عمي، هذا خفيف فيديو لك، شوف قناتك انت حلوة ما يحتاج. اسراء، هل انت مرتبطة؟ يا شو اسمه امك؟ شنو هاي؟ راح ترمين؟ غير نقول هلا والله شباب، شلونكم؟ يلا تبدي المقدمة. يلا. هلا والله شباب، شلونكم؟ فيديو يوتيوب لا حسن جديد. بقناة مال بنات. اني وابو الصوف. بس دير بالك. okay، ان شاء الله اليوم راح تستمتعون بالاسئلة لان كلش قوية. عمي هاي البنية جديدة على اليوتيوب طبعا، اسراء سلام الغنية عن التعريف. سووا لي subscribe. طبعا غنية عن التعريف اسراء، شكراً، فيديوهاتها شكراً. الكوميدية وانتم شايفيها بقناتي قبل، تحدي اسئلة كرة القدم اللي كل شيء ما جاوبت بيه. اي حلو. شو اسم بس اللاعب هذا امبابي، عرفته؟ اي. هلا. ضيفوني بقناتي باليوتيوب قبل لا تتابعون الفيديو. بس نكمل الفيديو اليوم، شنو حيكون؟ اليوم الفيديو راح يكون اسئلة واجوبة عنا اثنيناتنا انتم ما تعرفوها. اي سالتونا بالانستغرام اسئلة راح نجاوبكم عليها. يلا نبلش. نبلش. انا اليوم جايني حماس ما ادري ليش، لانه صار لي هواي منزله vlog يوتيوب. شلون؟ يوتيوب لو يوتيوب؟ ها؟ يوتيوب. حسب التمين. اي والله هو بالانجليزي يوتيوب. يوتيوب. اي. قاعد ليش الناس تسميه يوتيوب؟ انا اقول لك ليش يصير يوتيوب، اذا انت يعني هيك عسر سوا يوتيوب. ضيفني باليوتيوب، ضيفوني إيه. باليوتيوب. او يعني اذا انت مو خاف حسب تفرقه هيك ما ادري. لا شوف، هو حسب لفظك للكلمة. بعض الضوء لازم انزل هيك يلا. اي ونشوفني اتقدم وارجع إيه. حتى اضوي واظلم. يعني اسالك لا طبعا انا تسالني. لا انا اسالك. يلا اسال. يعني. بس شو نص انا الأسئلة بالقناة، انت من تسوين فيديو بقناتك تساليني. ترى فيديو انا راح اخذه. شنو؟ انا اخذه وانت تاخذه. والله ارجع للبيت. لا حبيبي ما يلا. اتفقنا. يلا ان شاء الله كريم. طوط. السؤال الاول. يلا اسال. شلون تعرفتوا؟ إيه، شلون شلون تعرفنا؟ تعرفنا؟ شلون؟ ما اتذكر والله. ها تعرف شلون تعرفنا؟ إيه، كنت ناشره هذا مال اعطيني 25 هاش قد، تتذكر بالتيك توك؟ ايه؟ هذا الفيديو مال إيه. ايش قد اعطيني 25. ايه؟ اي فانت بالانستغرام دخلت لي كتبت لي الفيديوهات كل شيء تضحك. اني؟ إيه، انت دخلت لي بالانستغرام. اني؟ انا قلت لك شكرا، قال لي قلت لي اسلوبك بالانستغرام مو مثل بالتيك توك، شخصيتك هاي انت هسه اخترقتيها هاي لا والله العظيم طلع لك المسجات. ترى ارجع للمسجات كذا والله. والله العظيم. ها؟ اي والله انت دخلت لي بالانستغرام كتبت لي سويت نفس شو الفيديو مالتك ما اعطيني 25. اي صح انا مسوي نفسه، بس إيه. انا قلت لك إيه، مالتك إيه. حلوة. والله قلت والله لي ما اتذكر. ليش اسلوبك بالانستغرام مو مثل التيك توك؟ يعني كان مضحك. زين اسلوبك لو مو لا زين؟ كنت مو فكاهيه بالانستغرام، كنت هيك حديه يعني انت شخصيتك تختلف من الانستغرام عن التيك اي توك؟ بس هسه لا وحدتها. انا اشك بي هذا الموضوع. لا ما تشك بي، انا طلع لكم بالانستغرام وانزل المحادثة سكرنها وانشرها. يلا زين، ايش قد عمرك؟ 23 ترى الدنيا كلها تعرف يعني. صدق؟ ما انا ما اعرف. هاي هم كاتبين لك اسال اسراء قد عمرها؟ اي يعني شنو هالفضول؟ شنو رأيكم يعني؟ بالفيديوز مالتي اليوم؟ عمي ترى قناة مال ولد. يعني هم كبيرة راح يتابعون الفيديو. يلا شنو يعني كلمة كوما؟ كوما يعني الشيء الكثير الامل والاحتياج. الكوما يعني اشياء تتكون من حرف الكاف والواو والميم والهاء. دمي ثقيل. عمي تراب تراب ثقيل، تراب ثقيل. يعني شيء يعني هو تراب يعني. okay. يعني ما دا اعرف يعني انت تقول منحط بنات عادي شفت اقول منحط. الاكريليك مالت خرب عمي هذا خذي فيديو لك قناتك. عمي فيديو مال ولد. انت دا تسوي فيديو ويا بنيه. يلا. فلازم يكون لي حق بالله بالاسئلة. وينه؟ شلتهن. الله. شلتهن اظافير الحقيقية. شنو هاي؟ رجعت اظافيرك الحقيقية. إيه. ما دا صدق. أحلى؟ فد شي أحلى مو؟ ما شاء الله، اللهم صل على محمد شكراً وآل محمد. جزيلاً. يعني ان شاء الله يعني تبقين على اظافرك الحقيقية يا أحلى رب. مو؟ ايه. انا هم حبيتهن. حبيتوهن؟ انا ما اظافر عليك. زين اسراء، بما انه انت يعني تسوين تيك توك وهيجي، لازم إيه. تصورين هسه فيديو تيك توك، يعني طلع صوت وصور، حتى لو مصورته قبل. هسه؟ ايه. يلا عادي. يلا. انا اصلا محضرة صوت بالتيك توك، أنا او حتى اذا بصور. انا وياك موجود بيها ما عادي. بعد احسن. يلا. ابو الصوف انت دولة وعلم. بعد اني يلا. اتشرف أنا تكون ليش، وياي باليوتيوب. يعني بالتيك توك، اسراء sorry. يعني تعجبني لان شنو ترفع مقام، صح مقامي عالي بس ترفع مقامي وتعزز لي. كبر راسك بين عافية قوسين. عافية فاهم. دخلي شعرك الخايس هذا. ما راح ادخل شعري، ما انا دخلتها كيفي. دخلي كتلتك لا ارنك طراق. يلا. اخليك تتمرمضين ببراطمك. شنو ايش راح يحفظ اخليك تتمضمضين ببراطمك. يلا ما اشوفكم الفلتر الخالته. لا اوقف، شنو؟ انا ما احط فلتر اصلا، وينه؟ هذا وين يغيرون فلتر؟ ها. يلا. ما احط فلتر. راح نصور لكم فيديو تيك توك. تيك توك. مباشر التيك توك واليوتيوب. لا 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 خلي هنا انا احلى. لا. والله كلها تطلع حلوة شلون هيك كأنه سوت هيك قبل سوت هيك. يلا. هو شنو غير اطلع حلوة؟ يلا طلع حلوة يلا. انت حلوة ما يحتاج. لا ما ياثر بكلامي حلو. يلا راح نصور فيديو راح نخليكم اياه انا يعني تمام؟ راح نصور تيك توك. راح نخليكم اياه انا صفح. دخلي شعرك الخايس هذا. ما راح ادخل شعري، ما انا دخلتها كيفي. دخلي كتلتك لا ارنك طراق. اخليك تتمرمضين ببراطمك. دخلي شعرك الخايس هذا. ما راح ادخل شعري، ما انا دخلتها كيفي. دخلي كتلتك لا ارنك طراق. اخليك تتمرمضين ببراطمك. حلو حلو، حلو حلو. حلو. هذا أعرض لكم ضبط. اياه. يلا شوف نشر الفيديو هسه وصل 76% و 77. عبالي 76,000 مشاهده قلت شنو السالفة؟ 80%. هسه قبل اقوم اصور تيك توك بعد. يلا حبيبي انت مصور ويا اسراء سلام، طبعا راح يطش الفيديو. هسه منو عقيد سلام؟ اسراء سلام. يا. من هذا عقد سلام اصلا؟ لا دير بالك والله العظيم هسه محتوى هابط تنشالين. من هذا؟ الشاقة ما تدري ما تعرف. منو؟ اسفه. عقيد عم عقيد. ما اعرفه يعني شلون؟ عم ما الدولة يعني انت شنو يعني انت قصدك بالدولة يعني ما انا قول لي كيكو، قول لي مكياج، منو؟ قول لي حمرة brand. يا. ما مكياج. نشر الفيديو مال تيك توك راح نكمل باقي. باقي؟ راح باقي. يا. راح ننام شباب، bye bye. لا هسه شوف راح نكمل السؤال. باقي الأسئلة. نريد أسئلة جدية، منطقية، قوية، استراتيجية. اوه هذا منطق. سؤال قوي. يلا. هذا سؤال قوي. اسأل. اسراء شنو تاكل وهيك حلوة؟ خجلتوني. لا ما يا. يأثر فيا كلام حلو. شنو؟ يلا جاوبي. طبعا اقعد الصبح اكل كرواسون، الظهر اكل snacks كل وحق لا اله الا الله قبل ما اجي قاعد تمن فاصوليا وحق الله اليوم. وموجودة بالسيارة جابتها بعد. اي بالليل احب اكل هيك فواكه واذا اريد كل شيء فواكه أجوع- شنو هي فواكه؟ انا اقول لكم رقي ما تشيفه الرقية هيك وتروح شنو هذا احمر منه يصير والله وتريد. ايه شنو مستحيل. لا تشد. لا تكذبين شنو؟ شفتني يعني ما ماكله رقي وصار منه احمر؟ ابد تلعب نفسي اصلا الا قطعه بالسكينة واكله بشوكة. كذب والله أنا العالم كذابة. كل ايه أنا دير كذابة. بالك يعني حتى لو تيجي cute حتى ال cute تاكله هيك هو طيب هيك. لا لا صراحة ما احب مني ينقط مي هيك الرقي. شايف الصوت مال شو اسمه مال رقي هيك؟ والله. يعني شاكل هيك حلوة أنا من رب هاي العالمين انت تسوق حلوة. لو هي طبعا هي هاي سيارتها الله شاء. لا احنا كنا متفقين انه نصور بسيارة بسيارتي، بس صارت ظلمه فحولنا بسيارتها لان سيارتها الجامعة مالتها يعني يدخل أعلى. لها ضوء مفتوحة اكثر. ايه هو جابته مظلله مدري بيها شخصيات عيني. يلا. إيه، نكمل باقي الاسئلة شباب ونرجع نقول اوه سؤال قوي. هم لي؟ إيه، كلنا ليش ترى انت غير ضيف اليوم. اسراء هل انت بالضمه كاتبه مرتبطة؟ مرتبطة؟ ايه. انا اعتقد انه هذا سؤال خاص. إيه. اذا كنت ايه او لا فما يحق لكم تسالوني هذا السؤال. والمتابعين وعائلتك الثانية وخاصتهم؟ عائلتي عادي، عائلتي ما تعرف هسه بيها. عائلتك يعني حتى مش ما تدري انت مرتبطة ولا لا؟ امي خصوصية بابا شنو؟ امي انت ترى اسراء سلام انا. بكافي عاد. ترى مليت. هسه ما حتجاوبين انت مرتبطة ولا لا؟ ما يصير ترى. كذي بلا مرتبطة ولا شيء. أحب الغموض. الغموض والله. احب التشويق والغموض. أحس سؤال كلش قوي. لا هو شكلك هيك. لا يعني انا اشوف شكلي شلون يكون. حسب اذا اقرب يعني. شنو الفلاش بعده مشتغل؟ اي دبا عشان منورين بقية مشتغل. دروحي ما حلو هيك. يا والله اقول شنو عارف الفلاش. لوتيه قاعد خلصت تيك توك شغلت فلاش عافت على وجهها. ترى على وجهي ووجهك لا لا همين لا مضوي لا لا، وجهك. كان بس وجهك. ماكو ظلمه. يلا كافي يلا. سؤال جدا قوي وهو على نفس سؤال التيك توك هذا، ليش حجابك على النص؟ ها ما ادري، انا احس ال style اللي عاجبني صراحة. شنو style عمي؟ ترى يعني معلومة ما بيها style. طبعا انا ناصحها اقسم بالله. اي والله كوميدي يقول لي ابو صوف عدلي حجابك عدلي حجابك، لان هو ومو بس صديق. انا، حتى يعني متابعيها قالوا لي. اي انا من احب من اقتنع انه اسوي الشغلة انه انا مقتنعة بيها، حتى ما بيوم من الايام اقول انه اني ليش سويت هيك ومو بدون قناعة، لا احب يعني ان اسوي شغله اكون مقتنعة بيها. يعني هو جواب مو مقنع. مو مقتنع. مو مقتنع. جواب هو جواب ما مقتنع بنفسه. اي بس ما ادري، انا احس مقتنعة بهذا الشيء. مقتنعة بيش حجابك؟ كيفك عمي انت انا رب العالمين. رب العالمين. المهم انه انا نظيفة من الداخل، قلبي طيب، ما مأذية احد. مو هذا هو مو مقياسه، يعني هو الحجاب مو مقياس اكيد ما بس هذا يعني بس انه انا مدام محجبة لازم اكون ملتزمة بيه بشكل صحيح. بالضبط. اي بس انا اذا ما تعرف كل شيء، مع ذلك تجي شنو رايك اليوم بحجابي النص؟ انا هيك قايله؟ لا كذي بالشاقه، بس هو يعني انت تعرفين هالسوالف كلها. ماكو شيء، اكو انسان يعني ماكو انسان ما يعرف كل شيء. اي صحيح، كل الناس تعرف الصح والغلط. بس اللي يحب يسوي الصح، اللي يحب يسوي غلط. انت قلت تسوي الغلط. انا دا اسوي غلط يعني. لا اكيد يعني حريتها الشخصية. العفو. حلوة صداقتكم كلش احبها، ربي يحفظكم. سؤال ما له داعي. هاي تدعي لنا انه الله يحفظنا. شكرا. شنو ما له داعي؟ انا اسف. شنو ما له داعي؟ من باكر اتحجب. تخيل شكلك محجب بس لازم تخر لحية. لا عادي. تحف لحيتك. لا عادي، لحية ومحجب شنو يعني؟ شلون؟ بالعكس التزام وتدين نفس الله الوقت. يهديك، ان شاء الله تتحجب احسن. الله يهديك. تخيل انا اتحجب واسراء بعدها عن النص. تخيل بعد الصوت ما يسجل. لا هياتي جاي اسجل. هذا فوق الاخضر جاي يتحرك. هذا ما صوتنا؟ Okay. سكتي باي راح يرجع لي ورا. دخيلك يا الله. ما فز. فزيتي؟ لا الصوت فز. ما فزيتي انت؟ والله عمي سباحي. قلبي قلب اسد. اسد؟ لبوه. قلب ثور. ايش معنى؟ يعني برج الثور. انت برج شنو؟ الحمل. اوي. انا ما اعرف الابراج، يعني ايش بيه الحمل ما دافتين. فاهي. صدق؟ الثور هسه بس باعي اي شيء احمر. لا الثور اي شيء بالدنيا ينرفزه ويعصبه، لذلك ربطوه انه بهاي الاحمر. لا صدق يعني الحمل فاهي؟ اي يعني لا مو فاهي وانما صبور هيك متحمل. اي يعني زين، هاي ميزة. انا يعني عبالي يعني فاهي وشي غير ميزة. فاهي شنو؟ يابا الصبور طلع فاهي. ما يعني هاي نعطيكم اياها بالجديد. يعني يسكت يتحمل، واحد مثلا عصبي قدامه ما ينفعل وياه يصير عصبي، بعدين يصير عصبي يكون ايه يتاخر يعني يرست الامور هيك، يكون صبور ويا الانسان ما يتنرفز. بس يقولون من يتعصب الله ما يجرعه. يلا لا رب العالمين يجرع كل شيء. طبعا احنا مصطلح احنا نستخدمه كليتنا غلط. اي بس هو غلط صراحة. يعني البنية هاي تعجبني انه هي اي والله غلط. شو تقول لها؟ والله صح انا ما ملتزمة، والله صح غلط. لو دا تسلك لي لو يصلك كل شيء تعرف. لا والله كل شيء اعرف. بس احنا يعني كلمات مرات نقولها لانه متعودين سامعين اهلنا وهيك. صح. هي تعويد وياك كلمات ايه بغير معنى، بس هي معناها. انا طالع دور مصلح اجتماعي، راح اصلح اسراء واصلح اي شيء انتم تقولوه غلط. اقول لك ترى الفيديو اسئلة واجوبه، مصلح شنو طلعت لنا صفحة. يلا صح اسف. رجاء خلي اسئلتك منطقية. اسف. ترى سنزل والله. اسف. ايش فيك فزت؟ انا طلع صوت المي. يلا. اكو فيديوهات هيك احبها. بالعافية. اكو واحد يقول نفسه بالعافية؟ الله ايش قد احبني. شنو هالغرور؟ ترى هاي نرجسية. كلش زايدة، خاصة هاي الفترة صار لي سنة. انت نرجسية؟ فول 101. انت مو تردين اسئلة محرجه؟ محرجه؟ ايه؟ شنو والله؟ يا شو اسم امك؟ سمر. ماكو واحد ما يعرف اسم امي. هيك عادي تقول اسم امك؟ مو انتوا يعني مثلا هسه انا الولد؟ لا العالم كله. لو امي مثلا انسانه متحفظه او ما تحب تطلع او فد، بس هي اصلا موجودة على التواصل الاجتماعي يعني معروفة. اي نسويها vlog عادي والله. والله. اي والله عادي. يعني نسوي تحدي الطبخ؟ تعرف تطبخ؟ اكيد. اي تعرف، بس مو كل الاكلات. يعني شنو مو كل الاكلات؟ يعني حسب مزاجها تطبخ. هاي عجبها باليوتيوب شافتها سوتها. بس. يلا اسم امك سمر. بنت سمر سمر. البياتي. بنت سمر البياتي. اسراء سلام بنت سمر البياتي. اي واحد يريد يسوي سحر اسم يما اسم جاهز. الله. اسم إيه. شكو. لا شنو أنا لازم اسم ما الأم. امن بهاي الشغلات عادي. لا شنو يما اسم الله، السحر غير موجود بالقران. اي بس ما امن بيه، يعني ما احس انه من الاسم راح يسوون راح يصير. يلا ما يخالف، انتم مالكم داخل، اشتغلوا خلوها تؤمن. كم مرة كذبتي على امك سمر؟ يلا. اكذب على امي؟ مستحيل. اشوف اني من ما الاساس تكذب اي شيء حتى لو انت صغيرة كنتي. لا هواية. اي فد كذبه يعني ما مميزة. ينحسبه. فد كذبه مميزة. ولازم اتذكر كذبه واحكيها. فد شيء مميز. انا من الاساس ما احب اكذب، يعني اي شيء عادي حتى لو يزعلك احكي. زين. حتى لو انا مسوي شيء هسه غلط تنطيني احكي. حتى نجاوب على السؤال فد كذبه. مثلا طلعتي ويا صديقتك وقلتي لها مثلا انا حلقة اكثر شيء بالبيت. اكذب بيه إيش؟ اني جاية بالطريق وانا ما ادري جاية. هاي كل مثلاً. العالم تكذب بيه. ايه مثلا اني طالعه مثلا طلعت ويا مثلا بنيه صديقتك حلو مثلا بمكان وانت قلتي لها بغير مكان. مسويتها هاي؟ لا. ما مسويتها؟ لا لانه امي لازم اقول لها المكان يعني. بعد فاتحت لها مالت location. لا live. يعني لازم اقول لها اني بيا مكان، كل شيء يصير. عود يعني ما له أقول داعي احتمالات. تبينين نفسك هيك قدام العالم، مبينة حقيقتك. لا انا انسانه واضحة ما احب اكذب. ما دا اقدر. انت لازم انت دا تسال الاسئلة للشخص الغلط. إيه. الاسئلة الصح للشخص الغلط. إيه. شوف رتبت الجملة الاخيرة. نشوف هذا السؤال. خل اسالك انا سؤال. السؤال الاخير. انت عندك السؤال؟ إيه. يلا سألي. هذا اخر سؤال. لا اكو بعد سؤال لي وهاي نختم. يا الله هذا مو اخر سؤال. شباب. ايه. شباب وبنات عامة. السؤال للشباب والبنات لو ليه؟ انتبهوا لهذا السؤال راح اساله لابو الصوف. حلو؟ ابو الصوف. شنو كان حلمك من كنت صغير؟ الله حلمي؟ إيه. والله صحيح؟ ايه. يعني انا اصير لاعب مال كرة قدم. شو عرفت؟ ترى هي كلها هي كانت احلام، بس انا ليش؟ صدق كنت يعني خوش العب احنا طوبة. ايش عجب يعني مع انه طولك صغير. اي صحيح مو هي المشكلة. لا كذب والله. رحت يعني اختبارات وهاي ونجحت بالاختبارات. ترى هو ما له دخل الطول، مو هذا يعني ميسي مال قدوته؟ كبرى. ايه مو نجحت والله. بالاختبارات؟ إيه. والله. بس كانت اكو بوقتها واسطه واحد صاعد بدالي. صدق والله؟ والله يعني العظيم. المنتخب العراقي؟ ايه ناشئين مال المنتخب. والله. انت ريالي ولا برشلوني؟ برشلونة. ترياليه؟ ايه. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون خمسة؟ عادي ما تهمني. ما تهمك؟ إيه. ايه ترى بس تفوزون. طبعا هاي لا ريال ولا برشلونة، مو فازت الريال. ايه مو تفوز برشلونة؟ ايه. عادي. اي يلا. اسالني اخر سؤال. يلا شنو تحب توجه لي سؤال؟ بس دقيقة بس خليني اشوف الاسئلة. السؤال الاخير. تفضل. كم مرة حبيتي بحياتك من عينك صدق؟ على الكاميرا. آسف. كم دا اسوي كذي؟ شنو عينك على الكاميرا؟ مو باللقاءات عينك على الكاميرا. يلا. كم مرة حبيتي بحياتك من صدق؟ يعني حب هيك وهاي. مرة. مرة واحدة بس؟ ايه. قبل ايش قد كانت؟ قبل سنتين. قبل سنة ايش قد كان عمرك يعني؟ 21؟ 21 سنة. ليش انفصلتي؟ ما اريد احكي من الاسئلة. مو انت صريحة وما تخافين؟ لا احب اكو اشياء خصوصياتي ما احب احكي فيها. يلا هاي ماشي. انت بشرح لي عليك بس خليك براحتك. من هنا وصلت الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم. اذا حابين نصور سوا اني واسراء سلام الغامضة. انطونا بعد اسئلة او اقترحوا علينا فيديوهات نسويها. نوصل هذا الفيديو لايكات. بما انه اني احب رقم 7 فيا ريت لو توصل 70,000 like. تحبين رقم 7؟ لو تحبين الاعداد الفردية؟ لا انا احب الاعداد الفردية بصورة عامة. بس احب رقم 7 تحديدا. وصلوا هذا الفيديو الى 70,000 like وراح نسوي لكم ان شاء الله فيديو آخر. ثاني. احب انه الفيديو الثاني يكون حركي، يعني مو احنا وقاعدين. إيه. راح نروح ملاعب مثلا. الله صدق نسويها. انت شو تصدقين بسرعة؟ اي والله شكو بيها، يعني نروح نلعب. شنو محتوى الفيديو؟ احنا بالزحليقانات نتونس نضحك، العالم تحب هيك. يلا اذا وصلت الفيديو الى 70,000 like نسوي فيديو بالملاعب على قولتها حركي، يعني مش بالملاعب. لا بالملاعب احلى، او مثلا نلعب او فد شيء. يلا ماشي نلعب بليارد. هذا شو اسمه؟ بليارد صحيح. لا هذني طوبات. بولينج. بولينج، تلعب بولينج. عم انت جاي تحققين احلامك بقناتي شي. نتونس. يلا. شو فيك؟ لنا صارت الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم. كان لكم مصطفى واسراء. اذا عجبكم مقطع لا تنسون 70,000 like حتى نسوي جزء اخر. انتهي الحلقه، يلا. وضيفوني بقناتي، سووا لنا like للفيديو وعلقونا تعليقات حلوه، لان اسم راح نتابع كل قناتها التعليقات. إسراء سلام. ضيفوني بقناتي اسراء سلام وسووا لي جرس، فعلوا الجرس حتى كل ما انزل فيديو وكل ما ابو صوفي ينزل فيديو تشوفوه اول باول. كتبوا لنا اقتراحات على فيديوهات جاية حابين انه نسويها باع شلون سويها أو تلبق كل باع واحد شلون وحده. تلبق عمي. اللهم صل باي على محمد وآل محمد. باي. باي باي.